ما هو بالعصا الغليظة على ظهر جماعة الحوثي دون أن ينسى القول، وهو يعقب على هذه العصا العسكرية: إن هذه الضربات الساحقة والمميتة رسالة إلى إيران، التي يبدو أنها وفق تقييمات أمريكية لم تفهم رسالة الجزرة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو الجديد على قناتنا اليوم فيديو جديد لهجوم من الحوثيين على منشآت ومواقع لأمريكا، وترامب يرد بشكل عاجل ويحذر بنبرة شديدة إيران من أن تكف عن مساعدة الحوثيين في اليمن. فهل تكتفي إيران بمساعدتها للحوثيين أم أنها ستزيد من حدة هذا التوتر؟ فالمهم شاهدوا هذا الفيديو لأنه تحليل خطير وستفهمون أشياء جديدة، التي جاءت على شكل رسالة تتضمن عرضا بصفقة سياسية. تفاصيل أوفى عن الضربة الأمريكية للحوثيين وتصريحات ترامب ورسائله في هذا التقرير. ساحقة ومميتة، بهذه الكلمات المختصرة عقب الرئيس الأمريكي دونالد ترامب بعد دقائق قليلة من تنفيذ الجيش الأمريكي لأوامره بتسديد ضربات صاروخية مكثفة ضد أهداف عدة في اليمن، طالت مفاصل أساسية وتمثلت في مصانع للطائرات المسيرة ووحدات صاروخية، إضافة إلى وسائل دفاع جوي. لكن ترامب كشف عن هدف مخفي لضرباته في اليمن حين قال إنها رسائل لإيران بطنها ترامب بالصواريخ التي ليس معروفا بعد حجم ضررها على الحوثي. ولم يتردد الرئيس الأمريكي في التعقيب مباشرة بعد الهجمات، إذ قال إنه أعطى أوامر مفتوحة للقوات المسلحة بمهاجمة أهداف حوثية بلا توقف لمنع الجماعات المتمردة في اليمن من تهديد الملاحة البحرية الدولية أو تنفيذ أوامر عمليات إيرانية قرب المضائق الحساسة في الإقليم. ترامب منذ عودته إلى البيت الأبيض رسم أهدافه العسكرية بعناية ووضوح، وهي التصدي العسكري الفعال والواضح لإيران وأذرعها في وقت بات فيه الحوثي أقوى ذراع عسكري لإيران بعد تدمير حماس وحزب الله بصورة كبيرة، فيما توصل ترامب إلى قناعة مفادها أن قطع الأذرع الإيرانية يعد استقرار الجسد والرأس، مع قدرة الدماغ فيه على إنتاج أو ترميم أذرع جديدة، إذ يفكر ترامب بقطع الرأس كآخر حلول متاحة في جعبته الرئاسية. وبانتظار التقييم الأمريكي إليه ضربات واشنطن في العاصمة اليمنية صنعاء، فإن الثابت أن الولايات المتحدة الأمريكية قد فتحت رسميا جبهة ضد الحوثي قد تطيح بقيادات حوثية رفيعة، ليس مستبعدا أن يكون من بينها إلى انهيار مباشر للجماعة. ثمة من يقول في زلازل الشرق الأوسط الأخيرة سياسيا إن التكنولوجيا الاستخبارية والذكاء الاصطناعي الذي وظف في الحروب التكتيكية عسكريا قد تنهي مغامرات التمرد في الإقليم الملعون الذي يخفو على أزمة ويستيقظ على حرب في آخر 4 عقود. ينضم إلينا عبر سكايب من الرياض الأكاديمي والباحث السياسي اليمني دكتور فارس سلبيل. دكتور فارس، مرحبا بك في حصاد التغيير. إذا بداية نتحدث عن الضربات الأمريكية الأخيرة التي استهدفت عدة مواقع في عدة مدن يمنية تتبع لجماعة الحوثي. ما أهمية هذه الضربات اليوم من حيث التوقيت والأهداف أيضا برأيك؟ تحية لكم مشاهدينا الكرام. هذه الضربات مهمة نوعية، يمكن أن نقول تختلف عن سابقاتها من حيث الاستهداف وسعته ومفاجأته. يمكن أن نقول أن الاستهدافات السابقة كانت تأتي على مواقع تقليدية، على مواقع بعضها خالية. اليوم الضربات الأمريكية تستهدف حتى مقرات سياسية، مقرات القيادة الحوثية، المنازل، أيضا قدرات عسكرية، مواقع صحفية، أيضا استهداف حتى للأنفاق والكوف في الصعداء وما إلى ذلك. وأعتقد أن مثل هذه الخطوة للأسف الشديد فإن هذه الهجمات ستستهدف أيضا المدنيين اليمنيين، الأبرياء، نساء، حوامل وأطفال، وهذا هو الخاسر الوحيد في هذه الحرب التي سوف تدمر ما تبقى من اليمن. إصرار واضح على الاستفادة من الشرطة، وعلى الأقل الوصول إلى مرحلة من تحديد قوة المسلمين بشكل دقيق.
طيب إذا أرادت اليوم أن تقلل من قدرة جماعة الحوثي اليمن من قدراتها العسكرية، لماذا خلطت ما بين اليوم الضربات والاستهداف السياسية كما تفضلت وقلت، وخلطت ما بين أيضا مخازن التي تحتوي على أسلحة وعتاد تابع لجماعة الحوثي؟ بالتأكيد الضربات السياسية موجهة عندما تحصل بمشي الحوثي قيادة عسكرية وقيادات سياسية، هذا بالتأكيد سيصل إلى مرحلة من الانكفاء. لكن الضربات السابقة كانت لا تعدو كونها ضربات تقليدية لمواقع حتى ثانية، وبالتالي لم تتأثر ميليشيا الحوثي سواء الفترة الماضية من الضربات خاصة بالانجهار طوال العام لم تضعف قدرات ميليشيا الحوثي ولم توقفها عن استهداف مستوطنات البحر الأحمر. لكن الضربات الأخيرة خلال الساعات الماضية أربكت ميليشيا الحوثي بدرجة كبيرة، وصلت إلى حد أن ميليشيا الحوثي حتى اللحظة لم تستطع إحصاء خسائرها وتلقى ضربات موجهة بشكل أو بآخر. نعم، ولكن في ذات الوقت دكتور فارس، يعني قبل قليل أعلنت جماعة الحوثي على لسان متحدثها بأن استهدفت حاملة الطائرات الأمريكية USS ترومان ب18 صاروخا. هل هذا يعني بأن الرد على الغارات الأمريكية التي كان عددها أكثر من 47 غارة لربما لم تجدي أو لم تأتي بأكلها حسب هذا الرد الحوثي؟ هذه هي المرة الثالثة التي تعلن ميليشيا الحوثي أنها استهدفت هذه الحاملة، وفي كل مرة لا تصدق مثل هذه الإعلانات التي تقولها. هذه الحاملة نفسها هي التي تولت إدارة الضربات الأخيرة، وبالتالي كشف كذب ميليشيا الحوثي حول هذا الأمر. أعتقد ما تقوم به ميليشيا الحوثي في كل الأحوال هو في إطار الحرب الدهائية ومحاولة كشف الرأي العام ومحاولة جذب عاطفة الناس من أنها تتصدى بقوة للحاملات الأمريكية وما إلى ذلك. وأثبتت الأفعال وأثبتت الأيام أن ميليشيا الحوثي لم تؤثر على الإطلاق سوى ما جلبت من خسائر على اليمن واليمنيين طوال الفترات الماضية، وهي تجر الدول الكبرى لقصف اليمن وتأثر بالنسبة التحتية بشكل أو بآخر. أعتقد أن ميليشيا الحوثي مستمرة في هذه المغامرة غير المحسوبة، وبالتالي هي تدرك أن مصيرها سيذهب إلى النهاية الحتمية مثل ما فيها حزب الله في لبنان وسوريا. هل هذا يعني تصريح ترامب الرئيس الأمريكي الأخير عندما يقول بأن نهاية الحوثيين؟ أنا أعتقد بأن هذه الهجمات على الحوثي ستضعفه كما تم إضعاف حزب الله في لبنان بعد أن تم قتل أكبر داعميه أو أكبر يعني قياده مثل حسن أبو قبعة الذي قتل شهر أغسطس الماضي. قد حانت. هل هذا يعني بأن هذه الحملة ستستمر إلى حين القضاء على جماعة الحوثي بالكامل وهذه الحركة السياسية والعسكرية الموجودة في اليمن، أم فقط سوف تنتهي عند تدمير القدرات العسكرية لجماعة الحوثي في اليمن دكتور فارس؟ بالتأكيد الضربات الجوية لا تحسم المعركة، وهذا أصبح أمر معروف عسكريا، ولكن هذه الضربات كما قلت سابقا هي موجهة ومؤثرة بشكل معمق على قدرات ميليشيا الحوثي وتضعها في مأزق كبير. لكن هنالك تصريحات متناقضة حتى من الإدارة الأمريكية، تصريح وزير الدفاع الأخير، تصريح وزير الخارجية، وكأنهم يريدوا أن يحددوا هدف وهو حماية الملاحة البحرية. لكن في تقديري هنالك هدف خفي وهو تأمين المنطقة ككل وإزاحة النفوذ الإيراني من المنطقة، وهذا أصبح هدف مشترك للقوى الكبرى في المنطقة، بمعنى أن ميليشيا الحوثي مستهدفة استهدافا كاملا لإزاحتها أو على الأقل لتحديد نفوذها بشكل أو بآخر. الأمر المهم متابعينا، هنا نكون قد وصلنا إلى نهاية هذا التحليل. كان معنا هذا المحلل من السعودية وتحديدا من الرياض. في الفيديوهات القادمة سوف نتحدث عن الموضوع بأكثر من فيديو، فلا تنسوا الاشتراك في القناة، فذلك مهم جدا لنا لنستمر في نشر المزيد على هذه القناة. الصراحة أنا أعتقد بأن هذه الضربات التي يقول الحوثيون بأنهم وجهوها إلى حاملة الطائرات الأمريكية ضربات قد تكون مزيفة، لأنه لم ينشروا أي أدلة تثبت كلامهم. أعتقد بأنهم يريدون جذب الانتباه الإعلامي لهم فقط،
وعليهم تقبل الخسارة قبل فوات الأوان.